في أغادير على الساحل المغربي، وبعد بحث متعب في مضارب السحر والسحرة، التقينا بنجاة التي تدعي امتلاكها لقدرات سحرية كبيرة. الوصفات السحرية التي أخبرتنا عنها هذه السيدة كانت فائقة الغرابة، ووقفنا حائرين أمام ما وصفته لنا. أنا نجاة كتكون في أكادير، خدمتي شوافة، كندير الخير كندير الشر، كندير المحبة كندير الكراهية. المهم كنمشي وكنجيبو الوسخ ديال الحمام، كناخد بونجا كناخد بها داك الماء ديال الحمام. المهم كنعطيه للسيدة، كتمشي كتستعملو في شي قهوة ولا شي حاجة، كيصدق كيكره العيالات الا هي. مسائل تقليدية وكاينه مسائل ديال الفقيه. المهم التقليدية ديال النساء كتشدو كتعبدو في زيف كحل. المهم داك الزيف كيتسمى ديال سيدي ميمون، كيتعبد عند الجنون، فهمتي؟ فيما كان كيجي يقلب عليها. هادي ديال المحبة، الا كان بغاتو يجي، الا كان بعيد وبغاتو يجي. الشعر الا بغات شي وحده تنتقم في الاخرى كتجيب الشعر. فعلا نقول واحد الكلمة عيبه يا هانيه. المهم الشعر كيديرو في كاكا، كيكون سخون، ما كتزيدش عليه دقيق، كتسلت الشعر كيصوب ليها، فهمتي؟ مباشرة هذا كيخدم خدمته مباشرة، زعما كيتنصل له كل الشعر، كلشي الشعر كيتحيد. ما كتبغي راجلها، راجلها ما كيبغيهاش. المهم ملي كيديروا الحلال ديالهم كتاخد الزيت باش نسقها، كتجي لعندي كنصاوبو ليها في مقلة باش كنديرو الفريت، كنهرس على شمعة، كناخد ال signature ديك اللصقه ديال ال cycliste، فهمتي؟ والتنفيحه، قبيطه النعناع، واحد المغرفه ديال العود، جبانيه ديال الزيت Lesieur الا كان بيض زيت Lesieur، كان سمر زيت العود، ياك؟ كناخد عود ديال الند، كطيب داكشي. المهم مولات الزيف، مولات الراجل كتطلق الشعر ديالها وكتبقى تجذب عليه وكتعيط بسميت فلان. ملي كتسالي 7 ديال المرات كتشد داك العود ديال الند وكتشعل فيه العافية، تكون شاعله العافية بديك المقله كلها، ما كتجيش تطفى حتى تيحضر الراجل. كيحضر الراجل كيحضر بشي هديه مهمة، زعما كيفرح المراة ديالو بولعمه فيها الفار، فيها الدجاج ديال الكسيده باش تشتت الشمل، فيها واحد المادة كتباع عند الخطاب تيقولوا لها العزاز، الزعزاع. الزعزاع كيتجمع داكشي كيتصاوب في الخلا ماشي في الدار، وديك اللي كتصاوبو كتدق وكتخاصم وكتكون الصداع والقربيله والدم والشواقر، وكتدق وهي كتخاصم وكتقول هكا باش تصدق لها داك المفعول اللي صوبات، فهمتي كيفاش؟ ملي كتصوبو ما كيدخلش للمحل ديالها. المهم كتدخلو للمحل من بغات، بحال دابا دار ما بغاتش تخوى ليها، خصها تخوي عليها، تشتتو خويو الدار. مرا وراجل مجوجين بلا خبر، مرا اخرى ضرها زعما كتمشي كتخوي عليهم ولا كتخبي ليهم تحت، وكتدخل ليه للدار وكتخرج لهم تحت الفراش، يكون الصداع ديما، الصداع كيكون كراهية. كيشدوا داك فاش كيطيبوا الخبز، طويجنه طويجنه فراح كحل، كيقلبوا كيشدوا الصورة كيحطوا على داك الحموم. المهم كيحطوا عليها شي مادة، كيزيدوها شي حاجة اخرى وكيقراو عليها حتى هي كتسخن وكيقراو عليها، والصورة كتعوج وكتكحل، فهمتي؟ حتى تيخدموا خدمتهم هما. مع المدة كيبدا داك الانسان مول الصورة كطلع عليه الكحوليه بحال داك. كيفاش يفكها؟ كيجيب الماء في البحر، الماء د الشتا، الماء د الشتا 7 ديال القوادس ديال الشتا، فاسوخ، عدا مسخسر، العرعار، عرعار ما يخلي عار. المهم كيتجمعوا كلشي مع الوقفة ديال الجمعة، كيتوضا به داك الانسان اوضو كبير، صافي بحال التال.